جيت ندير لك واحد التحلية يا ماما، تاكلي صباعتك موراه. لا لا، غير ما تشقيش ديري لي، بغيت تخرجيها مقربزه كيما تاع الخطرة اللي فاتت. لا لا، والله خرجت لها تشهي، راهي تبان بنينه. شوفي ماما، انت روحي ريحي وخلي كامل الباقي عليا. شوفي، راني رايحة وتهلاي، كولي نص المقادير كيما عوايدك. صح ماما. وها بالك تكسري لي كاش حاجة، بالعقل على الماعن، sinon نحط لكم في تاع النيلو. نحطو زوج كيسان فرينه. زوج كيسان فرينه؟ على ذا التبذير يا سيدي؟ هو ديري كاس، كاس واحد يكفي، ماناش بزاف. صح فهمت. نزيدو ست حبات بيض. شكون اللي قال لك اني دايرة زريبه وربي في الدجاجة؟ شوفي، وقيلا ما على بالكش شحال راه البيض. ديري زوج حبات ورجعي الاخرين بلاصتهم، هيا. كاس ما. حطي بالكاس اللي حطيتي به الفرينة. علاه تبغي تدودي معنا وبعد ما تبغيش تغسليهم لي؟ ربي دارك غير الفسادات. هي جا، نوضي نوضي نوضي، خرجي عليا، خرجي خرجي، خليني انا نكمل. ما نهدرش خير. قلت لك هاتي هنا وروحي عليا. فتيتا فرينه وحبه بيض طاقت عليك. ها ما نعرف لي يديك تيا شا يديك يدير بك، يجلد بك الدرابك. دوك انا هذه شندير بها؟ كي ندير لها انايا؟ هاو اللي عندهم البنات ينحوها من يدين اماتهم، وانا لا لا لا، العام راكده، انا نسيق، انا نطيب، انا نغسل، كلش انا نديرو. ولات الخلق. هاشتك ما عرفتيش، قلت لك خليني نديرها انا. نجي لك.